السلام عليكم، شلونكم، شخباركم متابعين الكرام؟ ربي يحفظكم. وياكم نبيل الموسوي. يا جماعة، شفت مقطع، شوفوا الكرم، بنيه لبنانية جاية للبصره خليجي 25، ضاله 4 ايام، ماكله شاربه قايمة قاعده، ما صرفت ولا دينار، وفلوسها اللي صرفتن باعتن على حطتن. شوف الكرم يا جماعه، قسما بالله كرم. واللي يسال هذا كرم منين؟ هذا الكرم كرم ابو عبد الله الحسين، كرم اهل البيت. احنا تعلمنا من اهل البيت هذا الكرم. تعرفون احنا بالاربعينيه شو نسوي للزوار، يعني مو غريب علينا هذا الكرم. واللي يسال هذا الكرم منين؟ نقول له شنو؟ من اهل البيت عليهم السلام. خلينا نشوف هذا المقطع سويا انا وياكم، وتكتبوا لنا رايكم بالتعليقات. أنا اليوم ترك البصرة بعد 4 أيام ورايحة على بغداد، وفلوسي بعدها مثل ما هي، مصرياتي ما ناقصين ولا ألف، لأنه الناس اللي هون الكرم اللي فيهم أكثر يعني ما ممكن تتخيلوا. كل شيء بتشوفوه على ال social media هيدا قليل بالنسبة لعن جد كرمهم وضيافتهم. يعني ما عم يخلوني حتى اشتري كباية مي، ما معقول، مصرياتي بعدها مثل ما هي. شفتوا يا جماعة؟ قسما بالله هاي تربية المواكب يا جماعة، هاي تربية المواكب.